حاليا شغالين على الميني تاب مثل ما انتم شايفين. طبعا الميني تاب جاهزة عندنا حاليا. هذا يوم نركب تاير كبير ننزل السيارة ما يضرب التاير بالمدقار من داخل في المساحة اللي عندنا. تقدر تنزل السيارة على راحتك يعني بالقياس اللي تباه. الحين مثل ما انتم شايفين خلاص تشطيبات وغيرنا نظام الرول كيج زي ما انتم شايفين تغير. الحين وصل عندنا الرول كيج لورا وشلينا الماونت اللي هو اللي بيكون للجنبين التغى. والحين عندنا الميني تاب خلصنا منه. خلصنا من الميني تاب والحين بنبدأ نشتغل على الستابلايزر بار ان شاء الله. بس الشباب يخلصون تلحيم كامل. طبعا الميني تاب شوي نحن غيرنا علينا ستان ستيل لحمناه بالبودي كأنه قطعة واحدة يعني ما في فراغات بين الميني تاب وبين البودي قطعة واحدة ونلحم. تشوفون من هني تشوفون هني الحين صار كأنه مع البدي. راح نحف ونصبغ. ستوك حبيبي. شوفوا حاليا عندنا تركيب الستيرنج كولوم وانتم شايفين غير الوكالة. حاليا نوصل اللي هو الستيرنج كولوم هذول الشباب شغالين عليه. شغالين اجستوا لحام اللور تورك بوكس اجستبل. طبعا اللور تورك بوكس الاجستبل راح يساعدنا في 60 فوت. كل ما كان عندك اجست اكثر على السيارة كل ما كان احسن. تقدر تعاير وتعدل. جهزوا مكان التورك بوكس. هذا هو بهذه الطريقة راح يكون عندنا جست 4 بوينت. طبعا عندنا اللور تورك بوكس وراح يكون عندنا ابر ان شاء الله بعد راح اصور لكم اياه ان شاء الله.
مثل ما انتم شايفين الحين ركبنا الماكينة وركبنا الجير. طبعا الاشياء اللي شوي واجهتنا المشاكل ان لو تشوفوا الجير عندك نازل تحت اكثر، مش نفس الجير 6R ولا الجير الثانية. هذه الحالة شو راح نسوي؟ طبعا جير اوريدي لامس فوق، يعني ما ينفع ان نسوي اي شيء ونرفع. راح نعدل على اللي هو الشيت الداخل هذا، راح نقصه نرفعه شوية بحيث ان يركب الجير فت ونرفعه، انه وايد نازل الجير. طبعا الماكينة ما عندنا مشاكل فيه، الماكينة اوكي بيرفكت، الماكينة اوكي. السيارة من تحت نشوف هذا الجير. طبعا شوف الماكينة شوية عندنا تحت الكيس لانه كبير حجمه، طبعا ما نبغى نغيره، بنخليه البلاستيك، نفضل البلاستيك شوي لموضوع الحرارة. وعندنا الجير نفس الموضوع، شوفه تحت شوية. الحالة تشوفون عندنا الجير لامس اوريدي، خلاص يعني ما في مجال. راح ينقص الوول هذا نرفعه فوق، راح يركب الجير فت، يعني ما عندنا اي مشكلة. مو مشكلة هذه، يعني عادي نقدر نحلها، بسيطة ان شاء الله. طبعا مثل ما انتم شايفين احنا محطين الستيك اللي هو الشفتر، حاطينه جاهزين. خلني اصعد داخل، يا الله. اوكي طبعا كنا نتشاور اغير الطريقة، يعني ما راح يكون اللي هو الشافت سيده، راح نخليه مايل شوي بهذه الجهة بحيث اللي جالس يسوق اسهل له لو انه ميل على اليمين. اشرح لكم فيديو ثاني، بس مبدئيا هذا المكان وراح نغيره. طبعا الستيرنج والشافت، دعسة الريس، البريك امورها طيبة. الحين هني نحن مثل ما شايفين ركبنا الماكينة والجير، ناخذ القياسات. طبعا الهيدرز اللي كنا جايبينه عشان المفروض انه يركب فت من الشركة ما ركب فت، يلمس كذا مكان. اوكي بنسوي له هيدرز كاستم، اموره طيبة يعني عادي. ركبنا الجير وايد كان تحت مثل ما قلت لكم بالفيديو اللي قبل. رفعنا الجير فوق، انجبرنا ان نرفع شويه من داخليه السياره اللي هي الفاير وول الجير. رفعنا شيء بسيط. طبعا لما بترفع طبيعي ان الشافت ما راح يركب، نرفع هني شيء بسيط وهني هذا الجهه على شيء بسيط، وبعدها راح ينلحم ويكون كانه ضمن البدي. اوكي راح يكون من ضمن البدي، ينحف وينصبغ ويترتب يعني ان شاء الله، بحيث ان الجير ما يكون وايد تحت بالشارع. عارفين ما شاء الله شوارعنا كلها مطبات و بيدق عندك الجير تحت.